مساء الخير. أنا أحمد، طالب طيران في أوروبا في دولة التشيك. النهاردة حابب أجاوب على سؤالي اللي هو إيه أحسن دولة أدرس فيها طيران، ونظام دراسة الطيران بيمشي إزاي. يعني إيه أحسن أكاديمية ممكن أدرس فيها، طب أعرف منين الأكاديمية دي كويسة ولا لأ، والحاجات دي كلها. طيب هناخدها حتة حتة. أول حاجة هنتكلم أولا عن دراسة الطيران. طيب هو مبدئيا إحنا عندنا الدول، كل دولة بتختلف فيها دراسة الطيران عن التانية، لأن بيبقى كل دولة ليها رخصتها. بمعنى أوروبا مثلا، أوروبا بما إنها اتحاد أوروبي فبتعتبر دولة واحدة، فكلهم بيبقوا إيه، نفس الرخصة اللي هي رخصة إيازا، اللي هي الرخصة الأوروبية. عندنا ال FAA، رخصة FAA دي في أمريكا. تمام. فبالتالي أنا مثلا لو معايا رخصة أمريكية، ما اقدرش اشتغل غير في امريكا، لازم يوم ما اجي اشتغل في امريكا. ولكن انا اقدر مثلا لو حبيت اشتغل في اوروبا، حبيت اشتغل في دولة تانية، فالرخصة بتاعتي دي اللي انا اخدتها من امريكا بقدر اعدلها للدولة التانية. المعادلة دي ممكن بتتطلب امتحانات نظرية، ممكن كمان عدد ساعات تدريب معينة هم اللي بيحددوها، ممكن كمان يكون امتحان عملي. تمام. فهي بتختلف، واحتمال ممكن التلاتة كلهم اصلا مع بعض، لان بتختلف الرخصة اللي معاك هي ايه. ويعني مثلا لو رخصة البرايفت بايلوت فدي بتبقى خفيفة شوية. رخصة البرايفت بايلوت اللي هي اول رخصة في الطيران دي بتكون خفيفة شوية، لانه بيكون تقريبا كلها واحدة ما بين اوروبا وامريكا وكندا، وكل الدول بتكون واحدة، فما بتختلفش كتير. المهم، زي ما اتفقنا انه انت بتقدر تشتغل في دولة تانية، ولكن لازم تعمل معادلة للرخصة بتاعتك. نركن الحتة دي على جنب. مين احسن، امريكا، كندا، اوروبا، من ناحية الدراسة، بما انهم دول اشهر 3 دول في دراسة الطيران؟ التلاتة واحد، ما بتختلفش. الفرق في بعض الحاجات، الفرق نقدر نقول في الصعوبة نفسها. الفرق كمان برضو نقدر نقول المصاريف. تمام. بمعنى ايه المصاريف؟ بمعنى ان احنا في اوروبا هنا عندنا حاجة اسمها لما بتيجي تعمل رخصة البرايفت بايلوت او اي رخصة طيران بتيجي تعملها في اوروبا هنا، المطارات هنا او الاكاديمية بتاخد منك فلوس بتحطها للمطار، بتديها للمطار، الا وهي اللي هي فلوس حاجة اسمها لاندنج فيز، كوميونيكيشن فيز، مصاريف الهبوط ومصاريف للكلام مع الاير ترافيك كنترولر وكده. امريكا ما فيهاش ده. يعني تقريبا الرخصة البرايفت بايلوت تقريبا الاتنين نفس السعر في كل الدول، تقريبا نفس السعر الى حد ما، باختلاف طبعا ايه. خلي بالك لان دراسة الطيران ممكن اقول لك اول رخصة هتتكلف 11,000 12,000 يورو، بس هي فعليا يوم ما انت تيجي تدرس تكلفك 15,000 مثلا. ده بتختلف على قدرة استيعابك، بتختلف على انك انت محتاج عدد ساعات اكتر في الطيران، ممكن ما تحتاجش عدد ساعات اكبر، ولكن بيبقى فيه مينيمم. هم اكاديميات الطيران بيحسب لك الفلوس بالمينيمم. يعني في اوروبا هنا لازم تطير 45 ساعة، فانت المينيمم 45 ساعة، فهو لما بيجي يحسب لك الباكج كلها بيحسبها لك على المينيمم. فدي حاجة بتختلف من شخص لشخص، ممكن شخص يحتاج المينيمم، ممكن شخص تاني يحتاج اكتر من كده، فهي بتختلف. زي ما اتكلمنا انه مفيش اي فروقات بينهم غير بعض الحاجات البسيطة، ممكن الفلوس، ممكن الحاجات نفسها. ليه بقول مثلا في اوروبا اصعب؟ لان في اوروبا هنا النظري مثلا بنحتاج 9 امتحانات لرخصة البرايفت بايلوت، مثلا في امريكا لا، ما بيكونش 9 امتحانات، ولكن في امريكا برضو بيعملوا اورال اكزام، امتحان شفهي. هنا في اوروبا ما فيش امتحان شفهي. كندا مثلا بتكون اسهل شوية، لانه بيبقى الامتحان عبارة، الاول رخصة عبارة عن امتحان واحد نظري، وامتحان عملي. طبعا كله بيحتاج امتحان عملي عشان يختبر قدراتك في الطيارة فعليا. بعد ما قلنا الفروقات بينهم التلاتة، هنرجع تاني للرخص. انت عندك اول رخصة اللي هي رخصة البرايفت بايلوت، دي اول رخصة انت لازم تعدي عليها. رخصة البرايفت بايلوت هي عبارة عن رخصة من الاخر. بعض الناس بيفتكروها ان انت بتقدر تشتغل كبرايفت بايلوت مثلا في برايفت جيت او الكلام ده كله، ولكن الكلام ده مش صح. رخصة البرايفت بايلوت دي بتكون بمعنى تاني، واحد انت بتطير للهواية، يعني انت مش عايز انك تكون طيار
تبقى دي شغلانتك قدام، لا انت بتطير هواية، مجرد انا زي ناس كتير، زي مثلا ما بتحب انت، في ناس بتحب تاخد مثلا رخصة للمراكب للحاجات دي لليخت، وبتحب تعمل بيها يعني ايه، تبقى هواية بالنسبة له. ففي ناس بتحب برضو في الطيران يبقى هواية ب... فهي دي بتكون اول رخصة. طيب تاني رخصة عندنا بعد البرايفت بايلوت بنعمل حاجة اسمها نايت ريتنج. نايت ريتنج ان انا اقدر اطير بالليل. برضو انا مش هقول اسعار، مش هتكلم في اسعار، لان زي ما قلت هي دي بتختلف من مكان لمكان، فانت لازم تشوف الاكاديمية تحدد الرخصة اللي انت عاوزها انهي نوع رخصة، اكاديمية ايه. فدي حاجة انت اللي تحددها مش انا، لان بتختلف، كلها بتختلف. في اوروبا هنا دراسة الطيران ممكن تكلفك ما بين 60 ل70 الف يورو، في امريكا ممكن تكلفك 50 الف دولار بس، فهي بتختلف شوية. تاني حاجة زي ما قلنا في نايت ريتنج، دي بتضاف على الرخصة بتاعتك. في عندنا انسترومنت ريتنج. انسترومنت ريتنج دي بتكون عبارة عن ريتنج، بس هي بتكون طويلة شوية، لانه دي بتعلمك ان انت ازاي اطير في اجواء مش حلوة. فبالتالي رخصة البرايفت بايلوت هي عبارة عن رخصة بتعتمد على الفيجوال، هي حاجة اسمها اصلا VFR Visual Flight Rules، ان انا ابقى طاير. على سبيل المثال مع المفروض يكون مفيش في الطيارة في GPS المفروض، فانا بكون طاير المفروض بقى عبارة عن visual references، يعني بعرف انا فين مثلا من حاجات قدامي، مثلا الجبل، الكلام ده كله، الجبال مثلا، فاشوف الجبال الخريطة، مثلا انا هنا لان دي جبال قدامي، دي جبال القلب مثلا، فخلاص انا فهمت انا فين. مثلا من حاجات كتير، من مدن، من حاجات بتاخدها انت كريفرنس ليك، حاجات كده. فهي المفروض بتكون معتمدة على النظر فقط. تمام، فهي دي الفكرة. طيب instrument rating هنا بيعلمني ازاي ان انا ابدأ ان انا اثق في اجهزة الطيران. يعني انا ببتدي اطير على الاجهزة في الاجواء بقى الوحشة، مثلا بيبقى فيه الدنيا مغيمة، سحاب، مطر شديد، رعد، برق، الكلام ده كله. دي بتكون غالية شوية عموما. بعد كده بنعمل في اوروبا هنا بناخد ال ATPL Theoretical التيار التجاري. تمام، بس هنا لسه مش هنيجي للرخصة، احنا بس مجرد بنعمل ايه، بناخد المواد النظرية، هم 14 مادة تقريبا في اوروبا، فبتذاكرهم 14 مادة مع من بداية اول امتحان تاخده، معاك سنة ونص، مش شهر ونص، سنة ونص. مع بداية اول امتحان تاخده سنة ونص تخلص فيهم ال 13 امتحان، امتحانات الباقية. بعد كده نخش على الكوميرشال بايلوت اللي هي رخصة الطيار التجاري. كوميرشال بايلوت مع المواد النظري لل ATPL بيعملوا حاجة اسمها فروزن ATPL، يعني رخصة طيار تجاري ولكن مجمدة. هل شركات الطيران ممكن تقبلني برخصة الطيار التجاري مجمدة، وبتتفك ازاي؟ ممكن تقبلك، ولكن بتختلف من دولة لدولة. يعني امريكا لا، ما بيقبلوش. امريكا انت لازم تجمع 1500 ساعة عشان يقدروا ان هم يشغلوك عندهم. اوروبا هتختلف من شركة لشركة حسب، بتتفك لما انت بتجمع 1500 ساعة طيران، بتبقى خلاص الرخصة بتاعتك valid، مش مجمدة. كمان طبعا بقى قوانين ان انا اكون كابتن ومساعد اول والكلام ده كله، دي بتختلف من شركة طيران لشركة طيران حسب قوانينهم وقوانين الترقية. يعني كده احنا قلنا كل رخص الطيران. تمام، طبعا في حاجة كمان بتضاف اسمها مالتي انجن بيستون ريتنج، اني اطير بمحركين. طبعا دي بسيطة، يعني بتكون بسيطة، بتضاف بس على الرخصة. وطبعا في اهم حاجة تايم بيلدينج. انت بعد رخصة البرايفت بايلوت بتبقى مطالب ان انت تجمع 100 ساعة طيران، فبتعمل حاجة اسمها تايم بيلدينج، اني مجرد بطير 100 ساعة. طبعا بتختلف اسعار التايم بيلدينج في الساعة، بتختلف حسب نوع الطيارة، الكلام ده كله بيختلف يعني. طيب بعد ما خلصنا اتكلمنا عن دراسة الطيران، الأسعار تقريبا، في آخر حاجة ألا وهو هل في دولة كويسة في دراسة الطيران بحيث الحياة ما بعد الدراسة؟ في كندا. طبعا معظم الناس بتبقى مش عارفة انه كندا دراسة الطيران فيها تعتبر رخيصة، لان هي بالدولار الكندي.
فبيكون صراحة فرق كبير قوي في السعر. دراسة الطيران في كندا رخيصة عن اوروبا طبعا، ده اكيد. في كذا ميزة تانية. اول ميزة انه انت في دراسة الطيران في كندا بتتحاسب على انك طالب عادي جدا، ليك 20 ساعة في الاسبوع تشتغل اثناء الدراسة، وده تقريبا ممكن يساعدك كويس جدا في انك تجمع مصاريف الدراسة اثناء يعني تجمع مصاريف للدراسة اثناء الشغل واثناء الدراسة نفسها. دي رقم واحد. رقم اتنين انه بعد ما بتخلص رخصة الكوميرشال بايلوت اللي هي الطيار التجاري، هنا انت بتبدأ بتاخد حاجة اسمها post graduate work permit. تمام. اللي هي ايه دي؟ عبارة عن ايه؟ عبارة عن بيبقى تصريح عمل لمدة سنة تقريبا في كندا، تشتغل لمدة سنة كفلايت انستراكتور، يعني مدرب طيران. ممكن مش شرط كفلايت انستراكتور طبعا، بس في حاجات كتيرة ممكن تشتغلها هناك مع شركات طيران يعني. طيب وبعدها بعد كده بيبقى انت متطابق عليك شروط الاكسبريس انتري اللي هي الهجرة لكندا، فبتقدم على الاكسبريس انتري، بيبقى انت معاك نقط زيادة ان انت اوريدي بيكون درست في كندا، اتخرجت من كندا، اشتغلت في كندا لمدة سنة، فبيبقى معاك نقط ممتازة جدا، نقط كفيلة ان هي تدخلك في القرعة. طبعا مع الايلتس بتاعك مع الحاجات دي كلها، فبالتالي بتدخل الاكسبريس انتري، بعد كده بتاخد الاقامة الدايمة في كندا. طيب ده هيفيدني بايه؟ ده هيفيدك ان هيسهل لك عملية الشغل هناك مع شركات الطيران. كندا في الطيران صراحة طالبين كتير قوي طيارين، تقريبا معظم الدول دلوقتي بقت عايزة طيارين كتير جدا، ولكن كندا بالاخص فيها شغل كتير قوي للطيارين كتير جدا. فلما بتاخد الاقامة الدايمة بيبقى مسموح لك انك تشتغل كطيار هناك مع شركات طيران. مظبوط، مش هيبقى يعني مش هتروح تشتغل على ايرباص ولا بوينج، لان دول بيبقوا محتاجين عدد ساعات كتير، ولكن على الاقل انت هتقدر انك تبتدي واحدة واحدة تدخل في الكارير ده، تبتدي واحدة واحدة انك تتأقلم مع البلد، مع شروط الطيران هناك، مع كل حاجة هناك. فبالتالي لما تبتدي تجمع عدد ساعات كويسة جدا، وتبتدي ان انت تبقى طيار في شركة اكبر شوية، فبيبقى الموضوع بالنسبة لك هيبقى سهل جدا. بعدها انا حبيت انشر تجربتي، وعموما انا ان شاء الله هتكلم اكتر عن موضوع الطيران ده في الحلقات الجاية. ومش بس كده، انا بما اني عايش في اوروبا فحابب ان انا اصور كمان حاجات عن اوروبا، بالذات في دولة التشيك، بما اني انا في دولة التشيك، ودولة التشيك هي غريبة شوية، فحابب ان انا اتكلم اكتر عنها ان شاء الله. فما تنساش تعمل لايك، سبسكرايب. لو عندك اي سؤال تقدر تسأله في الكومنت وهرد عليه اكيد. وان شاء الله الحلقة الجاية هتكلم عن الكشف الطبي، لان الكشف الطبي في الطيران ناس كتير جدا بتخاف منه كتير جدا، وانا كنت واحد منهم بصراحة. وما تنساش برضو تفعل الجرس. والسلام عليكم.